مساء الخير أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بحضراتكم وحلقة جديدة من برنامج الأتيليه. النهاردة قررنا نخرج بره الاستديو، بس دخلنا استديو تاني بقى اللي هو المرسم الخاص. فعشان هنعمل تجربة جديدة وفي نفس الوقت هنفكر بطريقة مختلفة شوية، ونفكر كمان احنا عايزين نوصل ايه للبيت العربي كله، وازاي بنوصل لمرحلة التجربة التشكيلية. التجربة التشكيلية كل مرة احنا بنزود مساحة عشان يبتدي مساحة وعي اكبر ومساحة تجريب بتدي شجاعة اكتر. فبالتبعية كل مرحلة من دي الحقيقة بيبقى لها مردود، ويمكن احنا بنشوف ده كمان على صفحة البرنامج عندنا على الفيسبوك. ولذلك لما بنقرر ان احنا ناخد تجربة مثلا في اي خامة زي الاويل، زي الاكريليك، زي الاكوريل، زي الاوكلين، زي اي خامة بنحب نشتغل بيها، هي بتبقى مساحة تجريبية لفكرة جديدة، لشجاعة جديدة بنقدمها عشان نبتدي نشجع الهواة، نشجع كمان الناس اللي بطلت ترسم. عايزين نعيد هذا الإنتاج الفني الراقي واللي بينمي القدرة الإنسانية والقدرة الإبداعية اللي بتستقيم بيها الأمم كلها. قياس أي دولة دايما بثقافتها، بفنها التشكيلي تحديدا. وهنبتدي على طول الرسم، بس هناخد فاصل وهبتدي معاكم على طول. هنبتدي معاكم أعزائي المشاهدين بإن احنا نعمل بس التركيبة الأول اللونية. يعني فأنا مثلا بقى عندي خيال لما هعمل عمل تجريدي أو ملخص أو فكرة مبدئية عن التكوين اللوني، فابتدي أنزل بقى الألوان بمساحات تقريبية بحيث إني أقدر في الآخر يكون عندي مجموعة لونية أقدر أشكل بيها الفكرة الأساسية أو الخلفية الأساسية. وخصوصا في الأكريليك بيحتاج تحضير، لأنه اللون ما بيسترش من أول مرة، يعني ما بيكسيش المساحة من أول مرة. فبالتبعية كل عمل من ده وإحنا شغالين بيه بنحاول نعمل له عملية بنائية، يعني كأني بعمل بناء لوني. وبعدين البناء ده وأنا بشتغل عليه بيكون دايما في ذهني ايه اللي انا عايز اوصل له عشان اعمل عمل تشكيلي بيخضع لآلية او للفكرة الاساسية في فكرة البناء او التصميم، يكون مكتمل في الرؤية ومكتمل من حيث الاداء العام. يعني اقدر من خلال المساحات اللي احنا هنشوفها مع بعض ببساطة جدا اعمل تمييز لكل الافكار ببساطة خالص، بدون
ما يحصل عمليه نوع من الايه، من الخروج بره السيطره على الكتله اللونيه اللي موجوده. وببتدي انزل مع حضراتكم اهوت مجموعه اللون. طب حد هيقول لي في تصميم معين؟ او طبعا هيبقى في تصميم في ذهني، على الاقل خالص ممكن نعمل التصميم قدام حضراتكم كفكره مبدئيه. هناخد مثلا شكل القرش ببساطه خالص، هناخد مثلا شكل تاني، وكل ده اقدر اغير وابدل فيه زي ما انا عايز، ان شاء الله وحدات جماليه او وحدات تقريبيه للون نفسه. وابتدي اعمل البنى بتاعي، البنى اللوني اللي احنا بنتكلم عليه. انا طبعا لما بكون عايز احط لون اخضر، فانا بحاول زي ما اتفقنا قبل كده كل الالوان السخنه بهديها بالبارد، وكل البارد برضو بهديه بالالوان السخنه. بس النسب بتفرق بقى من فنان لفنان لفنان. كل المساحات اللي انا بعملها قدام حضراتكم دي هي مساحات تحضيريه للبنى اللي هيجي فوق منها بعد كده، عشان كمان نتعود ان احنا ما نستعجلش. لان انا بشوف بعض التجارب اللي موجوده رغم انها رائعه وجيده بس فيها نوع من الاستعجال. يعني اللي بيعملها مش عايز حتى يحضر وبعدين يعمل فينش للوحه، لا، هو بيعملها على اعتبار انها حدث مش هيتغير. ده مش حقيقي على فكره في الفن التشكيلي، لانه لازم ادائنا يكون فيه مرونه، ان انا اقدر اغير وابدل في الشكل العام او في الرؤيه بالنسبه للوحده اللي انا بشتغل عليها. وهنشوف ده قد كده بيبقى لطيف وجميل قوي في مساله البناء داخل العمل التشكيلي او داخل اللوحه. وبتعمد ان انا اخد ما بين البارد والسخن عشان يعمل لي تغيير، لان ده زي ما بقول لحضراتكم هستخدمه في الخلفيه وهتشوفوا استخدامه عشان يبقى عندنا القدره. يعني النهارده لو هينفع اسمي اللوحه دي هسميها ما بين الحذف والاضافه، لعمل تصميم او لعمل افكار تجريديه بسيطه خالص عن العناصر. وهناخد عنصر مثلا ممكن ليكن العصفوره مثلا او الحمام، فهناخد هذا الطائر ونشوف ازاي هنحطه في المساحه وازاي هنعمله بشكل يتحول من الدراما اللونيه الى شكل يقرب شويه من الديكوراتيف او الشكل التجريدي اللي نقدر نعلقه واحنا مبسوطين في بيوتنا او في اي مساحه احنا حابين نكون موجودين فيها. زي ما حضراتكم بتشوفوا انه التركيب اللوني بتاع اي عنصر، لان انا بحط دلوقتي افكار لونيه، يعني بفكر لون زي ما بيقول. يعني بعض الفنانين يقول لك ده بيفكر لون لانه حساباته كلها في اللون الاول، وخصوصا الاعمال التجريديه، لانه الاعمال التجريديه هي اعمال احيانا بتصل الى الرمزيه اللونيه. يعني شوف تتجاوز فكره المباشره في اللاين او الموتيف اللي هو بيستخدمه الى الفكره اللونيه. وعشان حضراتكم تكونوا متابعين المسألة بشكل جيد، اديني ببني الشكل كله قدامكم من الاول عشان يكون عندنا زي ما قلت يمكن في مقدمة الحلقة الشجاعة على التجريب. والشجاعة دي ممكن تتطلب ان انا يكون عندي ولو مساحات ثابتة لونية زي ما احنا بنعمل دلوقتي اهو. هناخد مساحات وهنشوف ده تحليله كمان بعد كده يبقى شكله ازاي لما ادخل على هذه العناصر الصلبة تقريبا او الشكل او الاشكال المستقيمة دي. هناخد بعد كده عناصر عليها متحركة، بحيث يبقى انا بلعب فكرة العمل النهاردة هو ان انا بأدي ما بين الخط المستقيم وما بين الخط اللين في حوار تشكيلي لوني يديني غنى ويديني عمق لطيف قوي. اقدر بعد كده وانا بعمل بقى الفينش قدام حضراتكم ان شاء الله هنكون قادرين نحرك الاشكال والمساحات بما يتراءى لكل واحد فينا حسب وجهة نظره. فهنلاقي انه اللون زي ما حضراتكم بتشوفوا اهو بيحصل له نوع من الدمج، بس الدمج اللوني ده المفروض ما يأثرش قوي على اللون فيعمل له عملية افتقار يبقى لون فقير. انا مش عايز اوصله لكده، ولذلك كل مساحة من دي هنشوف بقى دخول اللون الابيض ازاي هيدخل على المساحات دي ويبتدي يعمل لها عملية تحول وتغيير في المجموعة اللونية بتاعتها.
شايفين حضراتكم ببساطة خالص اهو، ادينا بناخد مساحة لونية مختلفة اللي بيها تعمل لي اداء، وكأني هحاول اعمل ده مساحة تأثيرية كده بالفرشة، واسيب انطباع الفرشة اللطيف ده يعلم لي على الفكرة اللونية اللي انا عايز اروح لها. عشان بعض الناس من اصدقائنا وهم بيرسموا للأسف بيفضل ورا اللون لحد حتى تأثير الفرشة بيشيله، لأنه عايز ينعم قوي شكل اللون وشكل العنصر اللي هو بيستخدمه، فيقوم تطلع اللوحة فيها نوع من الايه، من النعومة الزايدة اللي بتأثر على الرؤية التشكيلية، أو بتخلي العمل يعني ما يبقاش غني. مش هقول معنى تاني، بس هو ما يبقاش غني يعني. طيب تعالوا ناخد مساحة تانية لطيفة كده نقفل بقى بيها الشكل بتاعنا من تحت، وما نخافش من فضلكم الالوان، لانه ميزه كمان الاكريليك ان لما حضراتكم بتستخدموه بنقدر نشكل ونبدل فيه كيفما شئنا، لانه مساحه لطيفه جدا، واللون نفسه بيعمل بيتفرد زي ما حضراتكم بتشوفوا كده على اللوحه، فبيعمل تاثير حلو قوي لو كان الفنان او حتى الهاوي عنده القرار انه يقف فين ويشتغل امتى ويعمل اعادة ترجمة للمسألة دي. ده مهم قوي. معلش انا بحرك اللوحة لاني عايز املى الفراغات كلها اللي موجودة. طبعا بملاها اعتمادا على الفكرة الاساسية اللي مسيطرة المفروض على العمل، وهي فكرة العلاقة بين الخط الحاد والخط اللين. خدنا اهو المساحات، وانا مش قلقان خالص من حتى من مساحة الاسود دي، لانها بالنسبة لي طبعا في الاكريليك، ويمكن مهندسين الديكور بالذات احيانا بيستخدموا اللون ده بطريقة عبقرية، فبيحلوا بيه مساحات تعمل صدمة بصرية للمكان، تقوم تعيد الرؤية لكل المساحة مرة تانية. وده معظم الفنانين يمكن بيستخدموه بحرفية عالية قوي. حتى الفراعنة كمان كان عندهم فكرة اللاين الاسود ده على الاشكال او الرسومات اللي موجودة، بتعمل نوع من الغنى لطيف قوي قوي قوي. شوفوا حضراتكم احنا تقريبا بنحاول نملى كل المساحات ببساطة بالشياكة، بنحترم كل المساحة اللي عندنا، ما بنحاولش نعمل اي نوع من الفجائية في اللون، فيما عدا يمكن استخدام اللون الاسود. ومجموعة الموفيهات اللي حضراتكم بتشوفوها دلوقتي هي دي المجموعة اللي احنا هنركز عليها، عشان لما هنعمل عنصر اضافي بقى يبقى هو البطل بتاع العمل. وفكرة بطل العمل دي الحقيقة أرجوكم تبقوا تركزوا عليها شوية، لأنه في ناس كتير قوي بتطلع اللوحة عندهم الضوء تقريبا بنفس مساحة الظل، والعناصر تقريبا كلها ليها بطولة، فتطلع اللوحة رغم انها رقيقة وجميلة وكل حاجة، انما بتبقى مملة شوية للعين، لانه كل ما كان فيه سيمترية للشكل وسيمترية للمساحات وكمان سيمترية الكتل بتعمل ملل بصري، فتلاقي العين مش قادرة تتابع قوي، لانها خلاص رقم 1 زي رقم 10 في اللوحة، الشجرة الأولى زي الشجرة الأخيرة، كله مدروس وكله بيهتم بيه، يعني بحيث إن اللوحة كلها تبقى محط اهتمام الفنان وعايز يدرسها كلها. وده طبعا لو فنان محترف أو دارس مش هيعمل كده، لأنه دايما احنا بناخد الأفكار الأساسية هو إن يبقى عندي بطولة في أي عمل، فالبطولة دي أحيانا أعمل لها توسيط فتبقى في نص العنصر، وأحيانا أعمل لها مساحة جانبية بحيث انها تاخد جزء من المساحة الذهبية للوحة. كل ده احنا الافكار دي شرحناها وكلمنا فيها، وتقدروا ترجعوا لها على صفحة البرنامج موجودة. تقريبا ابتدى الشكل يبان عندي خالص اهو، بمسطحه اللطيف قوي بمجموعة الوان قد تكون فيها نوع من المبالغة.
احيانا. بس طبعا ده كله هنشوفه مع بعض، هتحسوا ان دي ارضيه بس ملهاش اي دور اكتر من كده. هنستخدمها في ايه الارضيه دي حسب العناصر اللي احنا هنحطها. وهبتدي اخد اجزاء كده ما يشبه التقطيع عليها، واخلي شويه بقى اللون في نوع من الليونه قوي. ليه بقى؟ لاني عايز مجرد ما الشكل ده هينشف شويه معايا بس يجف شويه، هبتدي اخد من حضراتكم مساحه لطيفه كده من الوقت ان احنا ازاي نبتدي نفكر في حاله لونيه تختلف معانا، ونقدر من خلالها نعمل عمليه دمج للعناصر. وكمان مش بس كده، لا ده احنا نبتدي نحط الشكل البطولي اللي احنا اتكلمنا عليه، وازاي يكون عندي مساحة احلها ببطل ومساعدين زي الافلام بالظبط، وزي لانه كل الفكرة الاساسية اللي موجودة عندنا ان احنا هنعيد دوت من خلال الالوان. بس هناخد ده بعد الفاصل. واحنا بنتكلم بقى على فكرة الأداء اللوني، هناخد مسطحات سريعة بس دايما هنحافظ عليها إنها تكون مسطحات فيها ليونة شوية، يعني اللون ما يجفش قوي، عشان هنشتغل عليه بعد كده بالحذف. وهنشوف المسألة دي إزاي بنقدر نتحكم فيها وناخد شفافية، فبيعمل شفافية للون، يعني كأن اللون اللي تحت بيبتدي يشرب من اللون اللي فوق. واحنا شغالين زي ما حضراتكم بتشوفوا مساحات بسيطة خالص اهي، بنحاول ان احنا ناخد العنصر الاساسي بتاعنا في المساحة دي. وهنشوف ايه بقى اللي ممكن نعمله لما نيجي نعمل عملية حذف بالسكينة، وبعد كده نبتدي نلون براحتنا بقى، وكل واحد منكم يقدر يبدع العنصر اللي هو عايزه. يبقى عن سكينة باليتا زي ما حضراتكم بتشوفوا كده بسيطة خالص، وفي منها اشكال كتيرة قوي. بناخد الشغل بقى بتاعنا اهو، هنبتدي ناخد العناصر. شوفوا الالوان اللي تحت، واخدين بالكم الالوان اللي ابتدت تبان اهي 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 اهي. طيب تعالوا نكمل بقى الناحية التانية، هناخد بنفس السكة مساحة تانية اهي، واخد العنصر بتاعي. هنا ظهرت الايه؟ الخلفيات، ده اللي انا بتكلم عليه مع حضراتكم من الاول اهو. وابتدي اخد الشكل الاساسي واطلع بيه، اخد الشكل اللي بعده واطلع بيه، كأني بعمل جزء من الشكل التجريدي للجناح. وهنشوف قد كده الرقة اللي موجودة في المسألة دي. وابتدي اخد المساحة العكسية. هنا الخلفيات بقى اللي احنا كنا بنتكلم عليها ابتدى يبقى لها بطولة. طيب ما فيش ما يمنع لما باخد شكل الحمامة دي وانا بشتغل عليها اجود بقى، اجود يعني حد عايز يضخمها شوية ماشي، حد عايز ياخد منها عنصر تاني مفيش ما يمنع. اقدر اقطع بقى على المساحات اللي انا عايزها هنا باي شكل من اشكال العربية بتاعتنا البسيطة خالص، عشان تعمل لي نوع من الرؤية.
كل العناصر اللي موجودة عندنا زي ما حضراتكم بتشوفوا كده هي عناصر بسيطة خالص، وبنحاول نشغلها في اتجاه الخصم والإضافة. أقدر بقى أنعم الخطوط، شايفين حضراتكم أهو الخط أهو يبقى أضعف بسن السكينة، أقدر أزود، أقدر أنقص زي ما أنا عايز في المسألة دي. واللي حصل كله إن عملية الحذف نفسها عملت لي إيه؟ عملت لي كأني سترت اللون. لأنه مرات في ناس من حضراتكم خصوصا الناس اللي هم بيبتدوا يتعلموا الرسم بيبقى عنده دايما مساحة من الخوف. طب اللون اللي تحت ده طلع ازاي؟ طب المسألة بسيطة جدا زي ما حضراتكم شايفين معايا اهو. وهنقدر بقى هنعمل إضافة تاني وهنكمل. تعالوا بقى ناخد عناصر نثبت بيها الرؤية بتاعتنا بشياكة وببساطة خالص. انا باخد اللون الاحمر الاساسي لما بنزله هنا، شايفين حضراتكم بيبقى ايه؟ بيتحول لبني. ليه بيتحول لبني؟ لانه تحت منه الارضية طرية نفسها. طيب تعالوا ناخد المساحة دي كلها اهو، نفس القطع القديم همشي عليه عشان انا بقى خلاص بقى انا كده بفكر لون. هفكر ازاي اعمل عمل يكون شكله محترم، بيخضع لأسس التصميم، ما بيبقاش عنده مساحة من الترديد، بمعنى انه مفيش عنصر هو اللي مسيطر عليا قوي. وكل مسطح لوني بيحصل بيبقى عبارة عن ايه؟ بيبقى عبارة عن اعادة رؤية لفكرة المساحة اللونية اللي موجودة. يبقى كأني باخد تفصيلية باب قديم مثلا من عندنا من الأحياء الشعبية ببساطة خالص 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 اهو، وما بأكدش على العناصر، بس هعمل بقى ايه؟ اعمل ميزان لون بحيث انه الشكل عندي ما يبقاش هربان. يعني اقدر اخده في مسطحات زي ما حضراتكم بتشوفوا كده، وكأني بقفل المساحة دي على العنصر او الموتيفة اللي انا شغال عليها. وانا مش هزود، انا مش عايز يعني ارهقكم في مسألة التفكير، انما هاخد العناصر البسيطة خالص اللي اتفقنا عليها اهو، وهبتدي اقسم عليها واقطع كأني بعمل جزئية لباب. شوفوا تركيبة بسيطة خالص خالص، وهنشوف بقى لما هنيجي نبتدي نعمل لها تسييد في الرؤية او في الفكرة نفسها هتكون مختلفة تماما. طيب ناخد بقى المسطح التخديمي بقى عشان اطلع فكرة البطولة للعنصر. وبرضو لو انا شاطر شوية المفروض احتفظ بجزء بسيط خالص من الايه؟ من الخلفية، عشان اخد الانطلاقة الاولانية او فكرة الاندفاع اللي موجودة في الفورم اللين قوي ده. انا بتعامل هنا مع الحمامة كفورم، وبتعامل معاها كحدث له وحدة حركة في اللاين نفسها. يعني اللاين ناعم قوي فمديني الانطباع الشيك ده. طيب تعالوا ناخد جزء من ده ونحركه. الشطارة بقى ان الوحدة ما تقطعش مني. يعني ايه؟ يعني اخلي ليونة الفرشة هي اللي بتتكلم. وكل ما اروح، لان اللون تحت مني طري، فكل ما بروح للمساحة الفيد الفلو يطلع اللون يتسحب من الفاتح للأغمق سنة، الأغمق سنة، وهكذا. يبقى كل عنصر حضراتكم شفتوه معايا دلوقتي واحنا بنشتغل عليه، او عنصر لوني اقصد طبعا، ابتدي بقى احط له تفصيلية بسيطة خالص عشان اعمل فكرة المزاج اللوني للايه؟ للوحة. يبقى ده جزء الحقيقة مهم قوي واحنا بنتكلم عليه، عشان الناس اللي بتحب تعمل خصم او اضافة تبقى عندها خيال احنا عملنا ايه. مفيش ما يمنع اني اخد وحدة زي كده وادخلها في مجموعة لونية تانية خالص في البارد. مجموعة الاخضر اللطيفة خالص اهي زي ما حضراتكم بتشوفوا. ناخد كمان هنا مساحة تانية ترديدية على الباب اللي احنا عاملين له معكوس من فوق لتحت عشان نحرك العين
وعشان يبقى عندنا إرادة لونية ان احنا واخدين قرار بان اللون ده يبقى كده، او اللون ده اخضر، اللون ده احمر، واتيفر بقى حضراتكم هتحبوا ايه. انما في الاخر تبقى المساحات دي بالنسبة لنا احنا حتى كفنانين عندنا مساحة لطيفة قوي من العلاقات بين العناصر بعضها وبعض. واحنا بنعمل العنصر ده هنشوف كمان احنا ازاي نبتدي نوحد الفكرة الأساسية عشان نخلي فيه بطولة مطلقة للمسألة دي. تعالوا بقى نلعب شوية موفيه هنا باللون الموفيه الجميل ده عشان يعمل لي نوع من السيطرة، بمعنى أصح يبقى اللون أنا اللي بسيطر عليه، فعمل لي عملية دمج. ويا سلام بقى لو حد يتعمد إن هو يسيب مساحة من اللون أو مساحة يعني تلقائية كده هي اللي بتخلق الوحدة اللي موجودة قدام منه، ويعتمد على التلخيص زي ما قلنا وزي ما اتفقنا إنه مش بالضرورة كتر الألوان هي اللي تعمل الشكل، إنما بالضرورة القدرة على السيطرة على اللون هي اللي تخلق الموضوع. يبقى المساحة اللي احنا بنتكلم عليها هي ما هياش مساحة تلخيصية فقط، ولكنها مساحة تلخيصية بتحمل الهوية اللونية للفنان نفسه. يعني الفنان وهو شغال بيبقى عنده مجموعة لونية مسيطرة عليه. حضراتكم برضو لما هتيجوا تشتغلوا هتلاقوا فيه مساحات لونية مسيطرة عليكم. ده معناها انه في شخصية موجودة، لانه شخصية الفنان في اللون مهم جدا انها تكون موجودة. النهاردة احنا شغالين في المسألة دي، يهمني قوي التجربة ليه؟ لان كل مرة واحنا شغالين احنا بنكتسب شجاعة معينة في خامة معينة بطريقة معينة. كل ما حضراتكم جربتوا اكتر كل ما هتلاقي اللون كمان له يعني اللون احيانا بيصادق الفنان لما بيبقى مجرب، فتلاقي اللون عنده